مرحبا أصدقائي، أنا نورة بنت السعودية. عارف انا نفسي في ايه؟ في ايه؟ اخد عوامتي البطة واجري بسرعة وانط النطة وطرطش مية كتيرة كتيرة واحفر حفرة كبيرة كبيرة. نفسي اتفتحت بس بسيرة، ما بالك بقى لو رحت هناك. نفسي اروح البحر وبلبط. أنا أبغي أطلع البحر وآخذ عوامتي البطة، لأن الجو حار مرة بالسعودية، لكن الشركة مو راضية. إيش أسوي يا أصدقائي؟